مرحبا بكم يا جماعه. دونك في الفيديو هذا باش نتعلموا كيفاش نحسبوا الميديان دون سيري ستاتستيك. كيما العاده باش نبدا بالبارتي الاولى سكون دوا retenir. دونك لا ميديان سي لا فالور كي بارتاج لا سيري اون دو، معناها الفالور هذيا اللي اسمها الميديان تقسم لنا السيري نتاعنا الاثنين، معناها هي الفالور الوسطانيه اللي تخلي لي معناها على اليمين nombre de valeurs قد le nombre de valeurs على اليسار. Ben, commençons par ordonner les valeurs de la série dans l'ordre croissant. معناها كيف يعطيني سيري ستاتستيك يا جماعه، دونك اول حاجه يلزمني نعملها يلزمني ننظم لي فالور نتاع السيري ستاتستيك نتاعي من الصغير للكبير dans l'ordre croissant. Ben, pour bien comprendre les choses خلينا نعمل un petit exemple. باش ناخذ l'exemple اللي خدمنا به بكري شويه. Donc 8 athlètes ont participé à un concours de lancer de javelot. Donc, voici leur performance. هذا التابلو اللي شفناه بكري يا جماعه شوي. بي alors هنا قال لي calculer la médiane de cette série statistique. فوالا كيما تشوفوا هنا يا جماعه قداش عندي من فالور؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. واضح؟ دونك هاني باش ننظمهم. عندنا هنا ان نومبر بير دي فالور، عندي 8 فالورات. بي خلينا ننظمهم من الصغير للكبير. هذه اول حاجه. دونك كي نجي نحكي الوسط يا جماعه، في الوسط سي كوا الوسط؟ الوسط معناه هنا بالضبط، هنا في الوسط بالضبط ما عنديش فالور، خاطر باش يكونوا لي 4 منه و4 منه، دونك في الوسط ما عنديش فالور. باهي بعد دون سكالا كي يبدا نومبر دي فالور ايبير كيفاش نلوج على الميديان؟ نجي للفالورات الوسطانيين هذوما 62 و 64. هنا خليت 3 وخليت 3، نهز لي دو فالور الوسطانيين هذوما، الميديان باش يكون ما بيناتهم ولا. دونك دون سكالا باش نطلع الميديان تو سامبلومون c'est 62 plus 64 sur 2 اللي هي 126 sur 2 اللي هي تعطيني 63. معناها هنا لا فالور نتاع الميديان هي 63. ainsi la médiane est de 63. bah la question que se pose كيف يعطيني تو exemple فيه مثلا un nombre impair des valeurs. Un nombre impair des valeurs qui تشوفون هنا. On ordonne bien sûr notre série statistique dans l'ordre croissant. كيما نشوفون هنا كي باش نعمل لهم هيك تنظيم من الصغير للكبير، كي نقسم على 2 باش نلقى الفالور هذه هي الوسطاني. صحيح ولا؟ هاني باش نخلي 3 منه باش نخلي 3 من الفالور الوسطانيه هذه. با دون سكالا لا ميديان اي 64. با سي كلير سي تري سامبل. دونك نتعدوا توا اللي من بعد. هنا ناخذ اكزامبل اخر. au cours d'une journée 125 lecteurs، باش ناخذ l'exemple نتاع الليكتور هذاك، sont venus à la bibliothèque municipale. donc le tableau suivant donne le nombre de lecteurs en fonction du nombre de livres empruntés. كما تشوفوا نفس التابلو نتاع بكري. déterminer la médiane de la série statistique. باهي alors هنا السيري ستاتستيك نتاعنا هي ملخصه في التابلو هذايا. عندنا 28 بيرسون خذوا كتاب واحد، 46 خذوا اثنين. معناها هنا كان باش نكتبها الفالور معناها بطريقه اخرى، باش نكتب السيري ستاتستيك نتاعي باش تكتب دو لا فاسون 1 1 1 1 1 1 28 فوا، بعديك 2 2 2 2 2 46 فوا، 3 31 فوا. هذيك هي السيري ستاتستيك نتاعنا اللي باش تلقاها معناها فهمتني ولا 128. فهمتني ولا؟ معناها 128 فالور. فهمتوا ولا؟ دونك يبدو بال1 البعديك بال2 البعديك بال3 البعديك بال4 البعديك بال5. بعد دون سكالا باش نلوج على الميديان تولي حكايه صعيبه شويه. بعد دون سكالا اش نجي نعمل يا جماعه؟ tout simplement عندي 128 lecteurs. la moitié de 128 c'est un nombre pair قلنا ولا؟ la moitié de 128 بعد هنا خلينا نشوفوا النومبر دو فالور plutôt 125. 125 c'est impair. donc هنا نجمو نقسموها 62 من هنا 62 من هنا اي واحد في الوسط، خاطر 125 هي معناها 124 بلس 2 بلس 1، خاطر امبير الوسطاني نتاعو هو باش يكون لهنا. باهي هذه سي كوا يا جماعه؟ هذه باش نسموها سي لا فالور médiane de notre, c'est la 63e valeur. معناها ثم 62 valeurs من هنا 62 valeurs من هنا. معناها الروم تاع هذه سي كوا؟ سي 63e valeur. بعد دون سكالا خلينا نشوفوا سي كوا لا 63e valeur سي شنو هي بالضبط. دونك كالي لا فالور 63e. باهي احنا اش عندنا ترى؟ دونك نرجع للتابلو نتاعي. عندي 28 واحد، معناها 1 1 1 1 28 مره. البعد باش نحط وراهم 2 2 2 قداش؟ 46 مره. بعد دون سكالا 28 هذه بلس 46 قداش جينا يا جماعه؟ باش جينا 73. معناها كي هنا فهمتوا لا ثم 73 ما بين واحد والبعديك 2 وصلنا للرون 73. احنا وحشنا بالرون 63. بعد دون سكالا في الرون 63 اش باش تكون العدد محطوط؟ هو تو سامبلومون
dans la valeur médiane appartient au paquet des 2. هكا ولا خاطر هنا 28 مازلنا ما وصلناش لل 63 مي في 64 هذايا 2 2 2 2 باش نوصلوا للران نيميرو 63 فيه 2 معناها dans ce cas là la valeur médiane est égale à 2 tout simplement. Mais donc la médiane de la série est 2 simple على الاخر الحكايه. Voilà. Donc هنا يا جماعه كيما تشوفوا شفنا الحكايه في les différents cas كيفاش نطلع الميديان. Je pense que c'est très simple. Voilà. Donc tout simplement تابعوني في الفيديو اللي من بعد on va voir autre chose. Merci beaucoup. Ouais.